الله يبارك ما شاء الله. هذا هو ال groupe الصغير. شد مع اخوك، شد مع اخوك. الله يبارك. هذا هو ال groupe الاولاني تاع الشيخ سيدي علي. كيما راكم تشوفوا الشيخ سيدي علي دا ال groupe الصغير كاع. الله يبارك. هام ليه. هيا اميره روح. ما شاء الله، الله يبارك. هو عاقلين هايلين، ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. هايلين هايلين هايلين، ما شاء الله، ربي يحفظكم. هنا باش تولي عندنا شوية باش نفضلوا، رانا راقدين، لازم نديروا لعبه، نديروا لعبه باش نفضلوا، رانا راقدين. الله يبارك ما شاء الله. هذا هو ال groupe الاولاني تاع الشيخ سيدي علي. شوفوا المربع هذا. دوكا نروحوا للشيخ سيد احمد. اللهم صل عليك يا رسول الله. هادو.